هاد ليكزيرسيس نتعلمو كيفاش نزيدو لوبجي وورد ارت وكيفاش نديرو لي بوس اي لي نيميرو. دونك نبداو بعدا بهداك لو تيتر، كنا صوبنا درنا الميزون باج وقدينا الورقة، درنا لون تيت والبيد باج راه ما عنديش، دونك ها هو لون تيت كاين، الورقة ديالي مقادة. ندير دابا دونك نبدا بلو تيتر، عندي انسيرسيون، عندي واحد الديسان هو هذا، نجي نديرو هنا، طلبو مني هاد لو ديسان كولور وورد ارت. دونك الديسان ديالي عندي كولور 3 دي ديسان فار، وغنمشي ندير ليه 3 دي هو، وهاد 3 دي هي اللي فارت. دونك 3 دي فارت كولور 3 دي، ندخل هنا وندير فار، غنكتب وسط منو. دونك ندير بوطون دروا، ندير اجوتي دي تكست، ندير ليه سونطري، مطلوبش مني اش من اكريتور، دونك كتبها هاديك اللي دارت دابا الأولى جي بي. كليكي هنا، دابا بغيت نضيف وورد ارت، دونك غندير انسيرسيون، وورد ارت هو هذا هو، كليكي هنا، كنختار الشكل ديال الكتبة اللي بغيت، دونك طالبين مني هاد النوع، كليكي عليه وكنكتب ليكريتور المطلوبة، فوتر تكست، دونك كونكلوزيون ماجيسكول، كونكلوزيون، كندير اوكي شي اونطري، هو جاني وورد ارت ديالي. اول حاجة بحال لا فوتو، دونك غادي نمشي ندير لي ابياج دو تكست وندير دوفون لو تكست، هو كيتحرك. دابا عاد باش نمشي ندير ليه الرومبليساج، طالبين مني جون، والكادر ديالو دونك بحال ديسان غوج، دونك نجيبو نحطو. وي طلبو مني لومبر، هو لومبر فهاد اللي طلبو في هاد ليكزيرسيس، دونك هما لي زومبر، يعني الظل، درنا ليه هاد الظل هذا ونحطو هنا، ممكن نزيدو شويش، نخلي البلاصة ديال اللوغو ديال لوفيس. دونك غنكليكي هنا، عندي غندير 3 ديال لي ديسان، هو هذا ان لوزونج، تقريبا نديرو هنا باش يبان، إلا بغيت 3 ديال لي دوزونج يكونو صغار ماشي هكدا كبار. دونك غندير ليهم الكادر ديالهم يكون غليظ، لي بيسور، ندير ليهم غير 6 تكفي، وندير ليهم كوبي وندير كولي ونعاود ندير كولي اخر. فوالا 3 ديال لي ديسان، قد نحركهم بلا فلاش، نحركهم بلا فلاش. دونك هذا اللون ديالو الكادر، دونك غنمشي ديما الكونتور، داكور. دونك غنديرو لو فير، هذا بالكري، وهذا بالبلو. جي مكسكوز، دونك الكادر البلو. الوغ كيف كتشوفو دابا هاد الديسان هذا مدرج ليا الاخرين، علاش؟ لان الداخل ديالو مسبوغ بالبيض، دونك غادي نمشي للرومبليساج ونخوي ليه الداخل ديالو، ندير اوكان رومبليساج. هاد الكري تا هو ندير ليه اوكان رومبليساج. دابا ولا كيبان هداك اللي تحت منه، كنكليكي في هذا ونحركو، كليكي بغيت نكتب تحت من هاد لي ديسان، هاد لي زوبجي، ندير اونطري اونطري اونطري، بغيت نطلعهم كاملين، نمشي هنا سيليكسيون في اكوي اكوي، عندي هاد سيليكسيون وغندير سيليكسيوني لي زوبجي، نمشي فوق منهم كاملين وندير واحد الكادر. قد نحركهم، بغيت كتر من هادشي قد نجروبيهم، جروبي ولاو كاملين مجموعين، إلا هزيت واحد منهم كيطلعوا كاملين.
نحيد سيليكسيون لي زوبجي، كليكي تحت ونقد دابا نكتب. دونك بيان سور في لو تكست ديالي طالبين ليا اريال، طالبين ليا نورمال دونك حتى وحدة منهم، طالبين ليا 11، طالبين جوستيفي، و لا كولور بيان سور اوتوماتيك. ودابا نقد نكتب. غنكتب التكست ديالي، وفي هاد التكست هذا الحاجة الجديدة هو لي بوس اي لي نيميرو. لي بوس اي لي نيميرو كنجيبهم من هنا، ما كنكتبش الارقام من عندي، لا كنجي من هاد البوطونة سميتها نيميروطاسيون، هادي سميتها بوس. دونك كنجي كنكليكي، كنختار النوع ديال الترقيم اللي بغيت واحد معاه نقطة، ها هو، ونجي هنا دابا ونكتب داكشي اللي مطلوب، سو فيكسي انسي دو سويت. ملي كندير اونطري كيعطيني رقم جوج، هي اللي فيها ديك اون ديدوير. ندير اونطري يعطيني نيميرو 3، ندير اونطري يعطيني نيميرو 4، ندير اونطري يعطيني رقم 5. ما بغيتش غادي ندير اونطري ونرجع للسطر. داكور، وغنكتب التكست ديالي. دابا بغيت دوك لي بوس هما هادو سميتو بوس. نكليكي، طالبين ليا هاد النوع، نكليكي فيها ونكتب التكست ديالي. ملي كندير اونطري يعطيني البوس الثانية، ملي ندير اونطري يعطيني البوس 3 انسي دو سويت. الوغ ساليت التكست ديالي كتبتو، غندوز ديريكتومون التكست هو مكتوب. داكور، غادي يكون بهذا الشكل. خصني دابا نقاد ليه الباراغراف. دونك غادي ندخل للبروميير باراغراف، طالبين مني، دونك غندخل هنا باراغراف، طالبين مني بوزيتيف دو 2 سنتيمتر، بروميير لين بوزيتيف دو 2 سنتيمتر، ها هي. روتري دروات 1,5، دروات هو هذا 1,5، وندير لها اوكي. دوزيام باراغراف ها هو، غندخل الباراغراف اللي هي بروميير باراغراف و دوزيام و تروازيام كلهم بوزيتيف دو 1 سنتيمتر، ندير اوكي. نيميروطاسيون هادو تسماو نيميروطاسيون، هادي هنا نيميروطاسيون. روتري غوش، دخل دونك الباراغراف، روتري غوش 1 سنتيمتر، بروميير لين نيجاتيف دو 0,5 و روتري دروات 2 سنتيمتر، وندير اوكي. ها هو بلاصتو. تروازيام باراغراف، قلنا باراغراف قالوا لي بروميير لين بوزيتيف دو 1 سنتيمتر، اوكي. كاتريام باراغراف هو هذا، دونك عندي البروميير، الدوزيام، تروازيام، كاتريام باراغراف، وهنا بوزيتيف دو 1 سنتيمتر، اوكي. دونك هادو نيميروطاسيون. دابا هنا وصلنا لي بيس، جو سيليكسيون، كليكي ونجر هنايا ونمشي للباراغراف. قال لي لي بيس، روتري غوش 2 سنتيمتر، روتري دروات 2 سنتيمتر، بروميير لين نيجاتيف دو 0,5، اوكي. فوالا ها هو قديت لي روتري. بقى لي لي زيسباسمون، قال لي دوزيام باراغراف 12 افون 12 ابري. دونك غندخل للباراغراف وغندير هنا افون 12 و ابري 12، ندير اوكي. هاد لاكاز اكوشي ما خصهاش تكون، تحيدوها ونديرو اوكي. هاد نيميرو 1 قبل منو كاينه 12 ومن بعد منو بغاو 6، بغاو اونتر لي نيميرو بين الارقام، بغاو 6، بين 1 و 2 6، بين 2 و 3 6، بين 3 و 4 6. دونك ولكن قبل منو كاينه 12، دونك غندخل ليه بوحدو وغندير ليه 12 افون و 6 ابري. هادي قلنا ما تكونش، ندير اوكي. نيميرو 2 6 افون و 6 ابري، ندير اوكي. نيميرو 3 6 افون و 6 ابري، منساش هادي ما خصهاش تكون، اوكي. النيميرو 4
6 avant ولكن ابري 18 على قبلاش troisième paragraphe قالوا لي 18 أو troisième paragraphe قالوا 18 avant ندير لي 18 avant ندير اوكي c'est-à-dire هنا بغاو 18 الكاتريام باراغراف بغاو 18 ابري 18 c'est-à-dire avant غنخليها زيرو و ابري غندير 18 اوكي التكست ديالي هو هذا داكور غنمشي ندير ليه انريجستري دونك كليكي هنا انريجستري السو الوغ غادي نمشي للديسك دور غادي نمشي نقلب على الدوسي ديالي اللي هو قلنا ستاجير وهنا إما نخليه بنفس السمية بغيتو تسميوه بلو تيتر ندير ليه كونكليزيون وندير ليه انريجستري